أولى وأعلى نبينا، أسمى وأجلى نبينا، حبيب مولاه نبينا، عروس الكونين نبينا، مصباح البزم الأخير نبينا، تجلي النور الأول نبينا، من لاق به العرش جلوسا نبينا، هو السلطان الأعظم نبينا، خمدت كل المشاعل أمامه، جاء بالسراج المنير نبينا، غسالة قدميه ماء الحياة نبينا، هو روح المسيح نبينا، زين العرش والكرسي مرآة حين سار إلى الحق نبينا، من الخلق أولياء ومنهم رسل، وأعلى من الرسول نبينا، يقسم الحسن بملح جماله، ذاك المليح المحبوب نبينا، كل الذكر باهت ما لم يذكر، ذو الحسن المليح نبينا، قطرتان منه كوثر وسلسبيل، بحر الرحمة العظمى نبينا، كما أن إله الكل واحد، لهم ولكم ولنا نبينا.